طريقتي في تحضير رسم بخر الغنمي لذيذ وما تشبعوش منه. اول حاجة كناخذوا البرمة فيها جوج دوائر ديال الحامض او الليمون باش ينسم لينا الماء. من بعد كناخذ الكسكاس، نضع فيه عريشه ديال المعدنوس وكنزل فيه راس الغنمي اللي غسلته قبل بالخل والحامض والملح. فصدقوني كيجي لذيذ بزاف، الا جربتوه ما تنساوش خليوا لي رايكم في التعليقات. كنضيف ورقة الرند، 3 ديال الدريسات ديال الثومه بالقشره ديالهم، وكنضيف كذلك الملح، معلقه كبيرة ديال الكمون، واخيرا معلقه مع مرش ديال القزبر مطحون. كنغطيه بلاستيك غذائي. نغطيوه بغطاء محكم ونوضعوه على نار هادئة ونخليوه يطيب. مرة كنشوفوا واش طاب فقط بواسطة السكين. وهنا الا شفتوا اللحيمه طابت، فقط خدا لي من الوقت 1.5 ساعة، فكيجي لذيذ بزاف. نخليكم مع تتمة الفيديو والى فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.